تاعنا. يا خوتي ديروا اليد في اليد، خلونا من الصراعات الايديولوجية، عربي شاوي قبايلي تركي مزابي ولا علماني اسلامي، جمعنا الحق، دولة الحق والقانون. حنا خاوه خاوه، كل الجزائريين خاوه خاوه. اكيد رانا حنا كي نقولوا دولة مدنية، كي نقولوا دولة مدنية ماشي عسكرية، كي نقولوا دولة مدنية ماشي عسكرية، واش معناتها؟ معناتها ما راش ضد الجيش، الجيش تاعنا يحمي الحدود ويحمي الثروات. للاسف الشديد نهبت كثير من الثروات. خلونا نهضر. للاسف الشديد يا خويا راني نهضر، خليني نكمل وروح تهضر. للاسف الشديد نهبت كثير، اختصر اخويا باش نقول حاجة واحدة. للاسف الشديد خلوني نعاود هذه مليحة. حنا كي نقولوا دولة مدنية ماشي عسكرية، ما راناش ضد الجيش، الجيش يحمي الثروات ويحمي الحدود. للاسف الشديد نهبت كثير من الثروات، ونهبت الثروات الحراقه بزاف امور. كي يدخل الجيش في السياسة، رانا نقولوا الجيش ما يدخلش في السياسة، رانا نقولوا وين حنا الجزائر ولينا ما نحسوش بالامن والاستقرار في بلادنا، عيب وعار. ولينا نروحوا لاوروبا نحسوا بالامن والاستقرار، عيب وعار. انا جزائري، الشهداء ضحاو باش نعيشوا كرامة، حيا الله الاحرار. 48 ولاية راني وفران. شكون كان يهضر؟ شكون يهضر؟ هذه هي الصح.